السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة بقى جايين بالصينية القمر اللي انتي شايفاها دي. طبعا كلنا عارفين المحشي وفي الحلل وكده واخدين عليه، لكن احنا النهاردة هنعمله في الفرن. يلا بقى نشوف هنعمل القمر ده ازاي. هنا بقى انا معايا الكرنب بتاعي كده، انا مجهزاه زي ما انتي شايفة كده، وهنزلك فيديو قريب ازاي تفرزي الكرنب بطريقة سهلة خالص وبكمية اللي انت عايزاها، ولا يجلد منك ويقعد معاكي من السنة للسنة. هيطلع زي ما انت شايفة كده وطعمه هيبقى مسكر وجميل. جبت بقى الصينية بتاعتي اللي هتدخل الفرن، وجبت بصلاية كبيرة كده قطعتها شرايح زي ما انت شايفة، وهفردها في أرضية الصينية. هوزعها كده، وهجيب العيدان بتاعة الخضرة، كنت شايلة كده كام عود، وهحطهم في الأرضية مع البصل كده، بتدي ريحة للمحشي بتبقى جميلة قوي. هنا بقى دي الصلصة بتاعتي اللي احنا عملناها في الفيديو وسبكناها مع بعض، شايفين جميلة ازاي؟ هسيبلك الرابط في اول تعليق مثبت. دلوقتي بقى انا هضيف الرز، طبعا كمية الرز بتاعتك زي ما انت عايزة، وهحط الخضرة. كل ما بتكتري الخضرة في المحشي بتديكي نتيجة هايلة. وهقلب بقى ده كله كده مع بعض. طبعا هضيف بقى البهارات، دي معلقة كزبرة ومعلقة فلفل اسمر ومعلقة ملح كبيرة ومعلقة اللي هي التوابل المحشي. وهقلب بقى كل الخلطة بتاعتي كده زي ما انت شايفة كده. كل حاجتي جاهزة، وجبت الصينية اللي انا هرص فيها، وخدت شوية رز في طبق كده. تاخدي شوية شوية في الطبق، وكل ما يخلص تزودي تاني، عشان لو اتبقى منك شوية وحابة ان انت تفرزيهم تبقى انت عارفة ان هي نضاف مفهومش حاجة، ويتشالوا ما يجيش عليهم مية من سليق الكرنب ولا حاجة، تبقي شايلاهم نضاف. هرص بقى المحشي بتاعي كده دايرين داير زي ما انت شايفة كده. وتقطيع الورق بالطريقة دي بتسهل عليكي ان انت بتخلصي بسرعة، يعني جهزي كل حاجتك ونضفي حواليكي كده وابتدي ان انت رصي، هتلاقي معاكي الموضوع بقى سهل. انا كده هلف كده زي ما انت شايفة كده الدايرة بتاع الصينية، انا هلفه كده. طبعا الطبقة التانية بلفها العكس، الطبقة التالتة بلفها العكس. كل ده دلوقتي هتشوفيه معاكي قدامك عشان تشوفي التسوية كلها بتبقى في وقت واحد، ما يبقاش فيه ان انتي لا لسه من جوه مش ضامنة اذا كانت الرزاية مستوية ولا لا. لا، كله هيستوي معاكي في وقت واحد. زي ما انتي شايفة كده انا برص الصف الاولاني. طول ما انتي مجهزة الحاجة ومقطعة الكرنب بتاعك على الحشوة على طول، بتسهلي عليكي الدنيا يعني، وتحسي معاكي المحشي هيبقى سهل. اخلص بقى اول صف كده وهوريهولك. كده انا خلصت اول صف اهو معاكم، اديني رصيته بالشكل ده كده، وسايباه ان هي فيه فراغات بسيطة خالص كده عشان التسوية. وتاني صف انا خليته بالطريقة دي العكس، وحطيت كده 4 فلفلات في النص وهقفل عليهم بالمحشي. ده تاني صف في الصينية، قفلت عليهم بالمنظر ده كده. وتالت صف بقى همشي برضو باتجاه الاولاني اللي انا مشيت بيه، يعني زي ما حشيت اول مرة. هنا بقى هزقيه بالشوربة بتاعتي كده قبل الصباع الاخير بشوية، بس بزود سنة بسيطة لو هحطه في الفرن عشان تطلع معايا الرزاية طرية مش ناشفة. وهجيب بقى معلقتين سمنة بلدي كده، هبتدي ارش عليهم من فوق كده، بتديله طعم وريحة جميلة جدا. جربي وان شاء الله هتدعيلي. كده انا حطيت السمنة كده، وهبتدي بقى اولع عليه على البوتاجاز من فوق وهغطيه، واول ما يغلي معايا زي كده هسيب النار عالية 3/4 سوا، وبعدين ان انا هنزله في الفرن على الرف الوسطاني. على الرف الوسطاني بياخد حوالي من تلت ساعة نص ساعة كده في الفرن. ولما يستوي معايا خالص هفتح عليه الشواية من فوق واديله الشكل الجميل اللي انت شايفاه ده.
اذا عجبك الفيديو اوعي تنسيني في الاشتراك وتفعيل الجرس وعمل لايك للفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.